مرحبا، بدنا نغير ال user experience تبع كثير من الزباين، قررنا اليوم نعيش new experience. بعيدا عن حكي الجرايد والدعايات، اليوم بدنا نعمل سوشي وناكل سوشي من صنع ايدينا. طلع خواجه. Wow، نادر شاطر بشغل البيت، طلع زقطناك. بنعرفكم على ال master chef برهوم، تحية لبرهوم. شكرا شكرا. هذه زقطناك، مبتسم دائما، الله يديم الابتسامة ب 2017. مصطفى اعطيني اعدادات ال crab salad. نادر ببرش، شايفين ما اشطر نادر؟ لا مستحيل اكيد لا. بالاورنجي يا سيدي. هيك قالوا لي لا. شايفين الابداع يا سيدي على slices، انا راعيني يا سيدي على السالمون. يا سيدي الدقة اللي عند هادي. بسرعة كيف شغال في اللب الكوبونة. بعدين كمان مرة لفة. يلا يا هادي عشان كمان لفة. ها اللفة كمان لفة. يلا يلا قوي قلبك، لف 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 لف. مع لفة ثانية. يلا ايش؟ ايوه يا عيني على اللف. كمان ضغطة وإذا بزيد معها شغلات. بس بده يطلع عنده، طلع هيك بسحبها وكمان لف. شو عملت هذا؟ لفينا كمل اللف. بدنا تعملنا tutorial على اليوتيوب يا هادي. كيف شعورك بعد اول roll؟ والله بصراحة خلص بدي افتح محل. هسه اقسمها صفر. يا سيدي على نادر، قسم يا مقسم. بدي اعطي ناسي اسم عشان ما يضلهمش يتفرجوا. انا بقسم. خذ حطه بالصحن هاي. لا لا كله عم بيعطي نادر يقسم. اول الانتاج نادر، كيف شعورك بعد اول roll؟ خلاص. انسى. مصطفى. يونس، كيف الشعور انت بترتب؟ شيء رائع. كيف حس ال interface؟ بجنن. Responsive؟ Responsive. بكفي هسه هيك. خلص. ايش بكفي؟ بكفي. امتى بدنا نبلش ناكل؟ لسه عملونا بسلمون. يلا. تذوق مجاني اول وحده. يا جماعة اذا بدكم لا هي ما بدك حكيت بالصويا صوص. مرة ثانية. وين طعم الصويا صوص؟ فرد الرز عملية شيقة. نحط الكافيار بعدين نحط فيها الرز. نحط الحشوة، حشوة، حشوة، اول طلب انساه. حشوة، كمان شقفة حشوة. قررت احط كافيار بالحشوة. لا هي ما بدنا، استنى شوي. لا يا سلام. بدي اعمل نيجيري يا زلمة. يا رب. كمل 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 كمل. يا رب. كمل لحديت. ايوه هيك وقف. ايوه. شد. ثبت. انا مسكت. مسكت. خلص هسه قيم. ما بتفرق. لا لا شو drinks. قال معلم سوشي. ايوه. خلص بكفي هذا. سمحة من السوشي اللي تم انتاجه حتى الان لا بأس. يا سيدي على الابداع اللي هون، يا سيدي على برهوم. نادر. نعم. ورجينا التقطيع اصوله. هاي زاكي زاكي خواجه. دوقني. خذ الفرط. في بسطة. ايوه مؤيد، اعطيني تذوق مجاني. احلى نادر. هذا خذه على البيت. شوية من إبداعات نادر. شايفين كيف الكافيار يتربع على عرش حبات السوشي. لمحة من التماكي وإبداعات برهوم وهادي. أعطيني أحلى برهوم. بس عشان تشوف الابداعات كيف. ما زبطت معنا. هذا بدنا نحط في الصحون. يا سيدي على الصحون الطقم. اللمسات الأخيرة في إعداد crab salad. الصحن قبل ما نبلش. ها. كمان one، another one. 1 2 3. حتجرب جابوا ملح؟ اي. وينه؟ كان هون، مين اخذه؟ ايوه هناك. بسم الله الرحمن الرحيم. شو بدك تجرب ال roll؟ صحيح؟ يعني.